السلام عليكم. متابعي المحترمين، أرحب بكم في هذا الدرس الجديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين الناطقين باللغة العربية. في درس اليوم سوف نتطرق لموضوع هام جدا يتعلق بالجانب الإملائي في اللغة الفرنسية، حيث أننا سنواجه في حالات كثيرة كلمات متشابهة تماما أو متقاربة جدا على مستوى النطق، لكنها مختلفة على مستوى الإملاء وعلى مستوى المعنى. من بين هذه الحالات هناك كلمتان هما A التي تكتب EST و A التي تكتب ET. لننتبه جيدا لهذه الجملة. كمال est malade. كمال est malade. كمال est malade تعني في اللغة العربية كمال مريض. الجملة الثانية: كمال et Sarah vont au marché. كمال et Sarah vont au marché. كمال et سارة تعني كمال وسارة. vont تعني يذهبان au marché أي إلى السوق. إذن الجملة الثانية تعني كمال وسارة يذهبان إلى السوق. الكلمتان اللتان تنطقان بنفس الطريقة في الجملتين هما A التي تكتب EST و A التي تكتب ET. بالنسبة للجملة الأولى كمال est malade، كلمة A لا شك عزيزي المتابع أنك تعرفت عليها، فقد رأيناها مرات كثيرة جدا خلال الدروس الماضية، وهي le verbe être au présent. Et هذا شكل le verbe être عندما يكون مصرفا في الزمن الحاضر مع الضمير il. إذن A c'est le verbe être au présent، لكن نلاحظ هنا أن الضمير il غير حاضر في الجملة. طبعا الضمير il يعوضه هنا الاسم كمال، le nom كمال. أما في الجملة الثانية كلمة A التي تكتب ET يقابلها في اللغة العربية حرف الواو الذي نستعمله للعطف أو للجمع. إذن فكلمة A هي أداة للربط بين عناصر الجملة، أداة للجمع، تسمى في اللغة الفرنسية conjonction de coordination. conjonction de coordination. إذن قلنا A التي تكتب EST c'est le verbe être، و A التي تكتب ET تعني وهي أداة للربط. في هذه الجملة هناك فراغ ينبغي أن نملأه بكلمة A، لكن هل سنكتب A EST أم ET؟ لننتبه لمعنى الجملة. Je prends une orange et une pomme. Je prends une orange أي أنا آخذ برتقالة، ثم une pomme تعني تفاحة. إذن المعنى الذي ينبغي أن نحصله من هذه الجملة هو أنا آخذ برتقالة وتفاحة. طبعا لكي ننتج هذا المعنى في اللغة الفرنسية ينبغي أن نستعمل كلمة A التي تكتب ET والتي هي une conjonction de coordination، أداة للربط بين عناصر الجملة. إذن نقرأ الجملة هكذا: Je prends une orange et une pomme. ننتبه جيدا، هنا لا يصح أن نقول est une pomme. est une pomme هذا نطق خاطئ، لأنه لا ينبغي أبدا أن نثبت la liaison مع كلمة A التي تكتب ET. لا نثبت la liaison أبدا مع A التي تكتب ET. طبعا la liaison سبق ورأيناها في الدروس الماضية، وهي أن ننطق الحرف الأخير من الكلمة الذي لا ينطق أصلا إذا جاء بعده مباشرة كلمة حرفها الأول حرف من مجموعة voyelle. مثلا هنا الحرف الأخير في كلمة A هو حرف T، لا ننطقه عندما نقرأ الكلمة نقول A، والكلمة التي بعدها حرفها الأول هو U وهو حرف من مجموعة voyelle. إذن لا ينبغي أن نقول est une، هنا نقرأها est une. Je prends une orange et une pomme. الجملة الثانية: Ce garçon est intelligent. Ce garçon est intelligent. Ce garçon تعني هذا الولد، intelligent تعني ذكي. إذن من الواضح أنه هنا ينبغي أن نستعمل A le verbe être EST. عندما نقرأ الجملة نقرأها هكذا: Ce garçon est intelligent. Ce garçon est intelligent. بالنسبة لي le verbe être A ينبغي أن نثبت la liaison إذا كان بعده كلمة تبدأ بحرف من حروف voyelle. Ce garçon est intelligent. نمر للجملة الموالية:
Cette voiture est rapide. Cette voiture est rapide. لابد أن نستعمل هنا et le verbe être. لأننا لا نريد أن نربط أو نجمع عناصر الجملة هنا، وإنما نتحدث عن حالة السيارة. Cette voiture est rapide. هذه السيارة سريعة. La leçon n'est pas difficile. La leçon n'est pas difficile. أي الدرس ليس صعبا. سنستعمل هنا et le verbe être. La leçon n'est pas difficile. Vous aimez la lecture et la musique. Vous aimez la lecture et la musique. Vous aimez أي أنتم تحبون. La lecture تعني القراءة أو المطالعة. La musique تعني الموسيقى. إذا معنى هذه الجملة طبعا هو أنتم تحبون القراءة والموسيقى. إذا أردنا أن ننتج معنى الجمع فلا بد أن نستعمل et. La conjonction de coordination. Vous aimez la lecture et la musique. أنتم تحبون القراءة والموسيقى. Mon placard est vide et propre. Mon placard est vide et propre. ما هو المعنى الذي نريد أن نحصل عليه في هذه الجملة؟ Mon placard تعني خزانتي. سبق أن رأينا كلمة placard. Le placard الخزانة. عندما نقول mon placard أي خزانتي، كما رأينا في درس les adjectifs possessifs. خزانتي كيف هي؟ vide propre. vide تعني فارغة، propre تعني نظيفة. إذا معنى الجملة الذي نريد أن نحصل عليه هو خزانتي فارغة ونظيفة. إذا سنقول mon placard est vide et هنا سنستعمل le verbe être. خزانتي فارغة ونظيفة et propre. هنا سنستعمل et la conjonction de coordination. إذا الجملة mon placard est vide et propre. Mon ami est absent ce matin. Mon ami est absent ce matin. Mon ami طبعا تعني صديقي. absent تعني غائب أو متغيب. ce matin طبعا تعني هذا الصباح. إذا معنى هذه الجملة صديقي غائب هذا الصباح. لابد أن نستعمل هنا le verbe être. ونقرأ الجملة هكذا. Mon ami est absent ce matin. Mon ami est absent. نستعمل la liaison. est absent ce matin. Les livres et les stylos sont dans le cartable. Les livres et les stylos sont dans le cartable. معنى هذه الجملة هو الكتب والأقلام في المحفظة. الكتب والأقلام في المحفظة. إذا لابد أن نستعمل et la conjonction de coordination. Les livres et les stylos sont dans le cartable. هكذا عزيزي المتابع نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الدرس. نتمنى أن تشاركوه مع أصدقائكم الراغبين في تعلم اللغة الفرنسية من البداية. ختاما وكالعادة نشكر لكم حسن المتابعة ونتمنى لكم دائما رحلة موفقة.